بسم الله الرحمن الرحيم، وحلقه سؤال جواب اسال في الشبكه رقم 253. وكالعاده في اسئله حلوه جدا، وبالاخص يعني الفتره دي ما فيهاش كوره قوي بس ولعت بسبب حاجات تانية. فقبل اي حاجه اعمل لايك للفيديو واشترك في القناه، وكمان فعل علامه الجرس. وكالعاده نصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. ودائما ودوما لا ننسى ان احنا ندعي لاخواتنا. اتمنى الناس تعمل لايك دلوقتي، ما تبقاش بخيله كده، تنزل الاول لايك بعد كده ثم نبدا. احمد عوض، هل ينفع اننا ناخد من لاعب كرة القدم قدوة في حياتنا؟ لا، قدوة في الحتة بتاعت ان هو اصراره وان هو نجح وكان بادئ بداية صغيرة واتمرمط بس في الحتة دي مرتبطة بالحلقة بتاعت امبارح، اللي هو تجيب لاعب الكورة وعاوز تسمع منه تقييمه الحياة كلها. ليه يعني بأمارة ايه؟ هي النقطة بس دي في الحتة الحلوة بيعملها. طبعا في شخصيات برضو مختلفة في اللعيبه عن شخصيات تانية. حسين رمضان خطط فاعل الفرق اللي هتلعب اللي هتعامل مع فينيسيوس ومبابي ازاي؟ ده انشيلوتي هيبقى ينهر مرتدات، اللي هو جاله مبابي بقى ايه؟ الصاروخ المنطلق مع فينيسيوس مع رودريجو، اللي هو كمان كان بيلعب ببلينجهام مثلا وهو ابطا. فاعتقد انشيلوتي ده من الفرق الكبيره هو مرتدات بشكل صريح وعلني، وبقى ايه؟ كانت مرتدات من طرف واحد عن طريق فينيسيوس، هتبقى من ناحيتين امبابي وفينيسيوس، فتبقى ينهر مراجيح. فضل السيد، انهي فكر بيعجبك، جوميز ولا كولر؟ هو جوميز لسه مالوش فكر معين ممكن اقول، يعني ما اقدرش اقول ان كولر حافظينه في المواقف دي بيعمل كذا هنا كذا ايه. وهو مدرب بتاع مميز وبيعجبني جدا. يمكن السنه دي بس شويه التراجع الدفاعي شويه مش قد كده، بس جوميز لسه ما عندوش، لسه ما وصلش يعني شويه عشان نقول السؤال ده. محمد صلاح بيقول تقييم جوميز على الفتره اللي فاتت كلها بيحاول، ممكن نلخصها بيحاول. فتقول لي ايه ده وحش ضايع ده كفتاجي؟ لا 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 لا. ده عالمي ده هو اللي عمل؟ لا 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 لا. بيحاول، وحاجات مظبوطه حاجات مش مظبوطه مع نقص لعيبه يعني فاهم؟ حقيقي هي الكلمه الحياديه قوي، بيحاول. محمد حسن مش كان بحث انا كابتن الدوري يتلغى يبتدي الموسم؟ ما ينفعش دوري يتلغى خالص، ومفيش دوري هيتلغى، وعقود وحاجات بالملايين وهيتلغى، وبعدين الموسم الجاي هترجع وتبدا تاجل واحده واحده كام سنه وهترجع تاني الدوري يتلخبط تاني. هي الحل ان يكون في نظام في فكره التاجيلات دي. وانا كان اقتراح عندي قبل كده فكره ان فريق بيلعب من السبت للسبت في افريقيا يلعب في نص الاسبوع، تلعب بقى بالاحتياطي، تلعب بالبدلاء، ما لناش حل غير كده. ما انت بقى اهلي وزمالك ومعاك لعيبه كتيره ليه؟ لكن تقول لي عاوز اريح اسبوع بالكل، ما خلاص صعبه يعني، مع بقيه الحاجات بتبقى صعبه جدا. جرجس مع بدي يقول شايف استدعاء حسام حسن لعمر كمال ده ناتج انه مجبر على كده ولا ضغط جماهيري؟ ما اعتقدش انه مجبر ولا ضغط، لان ما ضموش في الباك اليمين. يعني لما كانش ضمه في الباك الشمال ما كانش حد يقول لي ما ضمتش عمر كمال مكان فتوح خالص، يعني المشكله عدت خلاص. فهو ضمه اختياري، وممكن كانت حسبه شويه مثلا قال لك اول مره وكان في كلام يعني ما لقاش حد تاني مقنع برضه. محمد المصري مبلول ينفع اهلي وزمالك؟ مبلول 30 سنه، فبالنسبه لي الموضوع محسوم. يعني انا بالنسبه لي الموضوع محسوم. هل قرار حمدي فتحي بانتقال الدوري القطري كان صح ولا في ريحه الصح؟ لفلوسه ولنفسه فقط. مستوى عامل ازاي؟ لا حد بيشوف ولا بيتفرج عليه، ومنافسات ضعيفه، واعتقدش شفنا حتى في انعكاس مثلا مختلف على فتره وجوده في منتخب مصر بالايجاب مثلا. يعني احمد عيد، ايه رايك في موجه المدربين الشباب اللي طالعه في اوروبا دي؟ موجه اجباريه وبقى لها كام سنه مدربين الكبار كلاس ايه ومبقوش موجودين. هتلاقي كلوب وبدا يفنش، تحس مورينيو فنر بخشه، انشيلوتي الوحيد اللي عمل ريمونتادا رهيبه وللريال وخلاص، وبرده حاجه و70 سنه هيبقى صعب. جوارديولا الوحيد اللي مستنى، بص كلهم اتحرقوا الاسماء الثانيه، فبقيت تضطر تطلع بقى كامباني وتشابي الونسو وتشابي والاسماء دي ولامبرد، ولسه غيره هيطلع كمان، وهتلاقي فرق بتاخد مغامرات وبقى في اسماء مجهوله بتطلع يعني في القصه. احمد محمد، هات لي كابتن شريف ربنا يخليك على كلامك. بيقول تفتكر ليه كل شخص بيشجع فريق بعينه؟ وبيقول انت احسن شخص ممكن تجاوب ده انك بتشجع السيتي وريال. بص، هو تشجع فريق بعينه عشان انت بتبقى حاسس ايه؟ عاوز انتماء، عاوز تنتمي وتطلع ناحيه فريق كل طاقتك وتشجيعك واخلاصك واهاتك ومعاناتك وحنجرتك وكل حاجه. فده ما ينفعش يتقسم على اتنين. تقول لي ازاي بتشجع السيتي وريال؟ اقول لك بره ينفع، في مصر لا، لان يعني ايا كان مهما كنت عامل لي ايه فيها بره، في الاول وفي الاخر مش البيئه بتاعتك. يعني بيشجع ريال السيتي تشيلسي ايه مش زي ما بيشجع اهلي والزمالك.
ده بتاعك انت، الكيان بتاعك. بره عادي فممكن اشجع فريق، لكن في مصر مثلا هتلاقي لازم واحد بس هو اللي طلع فيه كل القصه دي. احمد عبد الوهاب، لو انت السؤال ده مهم، لو انت مكان اداره الاهلي تعمل ايه في مشكله باك الشمال؟ تضحي بمعلول وتاريخه مع الاهلي تقول له مع السلامه وتجيب مكانه حد، ولا تجدد ليه وتخسر؟ بص الكلام ده او العلاقه باللاعب والفرقه مصلحه، هات وخد. تديني اداء وبطولات بديك فلوس، عمرها ما تكون من طرف واحد. فالعاطفه هنا ما تحكمش. فكره اللي هو ايه والله، وغريب تلاقي ايه واحد مثلا ايه مش لاقي ياكل في مصر، مشجع مش لاقي ياكل، يقول لك ايه انت عاوز معلول قدم كتير، ايوه اعمل له عقد تاني وادي له عقد بملايين حتى ما لعبش. يا راجل ده اللي انا بستغرب ان انت اولا مش لاقي تاكل، ده رقم واحد، ومعلول مش واقف على الملايين دي، ده رقم اتنين، ومش هيقدم حاجه. انت ليه يعني انت ليه كده؟ انا بشوف الموضوع ما فيهوش اي زعل. زي ما اللي جاب معين كبر فالفريق يقول له ايه شكرا مش عاوزين، يقول لك ايه ده عمل تاريخ، ما خلاص ما عمل تاريخ وخد عليه شهره وفلوس، هو مش قادر يقدم اكتر من كده، خلاص عادي ما فيهاش عيب. والفريق مش هيحط حد يعني ايه كده اهو استعطافا. فانت تعالج معلول وتهتم بكل حاجه، بس فكره ان ايده فاخسر مكان وانا ما عنديش، لا ما اعتقدش دي حاجه منطقيه، مالهاش علاقه بحب وكره علي معلول يعني او احترام تاريخه يعني. احمد سامي من احسن لاعب في الدوري الانجليزي، اعتقد فودي تهيألي. من افضل ديكر الرئيس ولا رودري؟ بعيد عن الانتماء وبعيد عن اي حاجه واي انسان، اعتقد يقول رودري من افضل لعيبه الوسط في اخر 20 سنه انا شفته، من افضل، مش يعني مش لازم افضل، من افضل. هو فعلا واحد استثنائي في اجيال كده. لا رقم 6 بمواصفات بناء لعب، رقم 6 بمواصفات احتفاظ بالكوره، رقم 6 بمواصفات صناعه، رقم 6 بمواصفات لعب القدام وتسديدات. لا رهيب يعني. احمد هنداوي، انت المدير الفني للزمالك، الاداره بتقول لك هتجيب 3 لعيبه وتمشي 3 لعيبه، تختار مين؟ ابو روان، همشي نضاي سامسون اوباما، واجيب بن شرقي مهاجم وبديل لزيزو في الجناح اليمين، وتك بديل تك على النقطه دي، عشان الزمالك ما عندوش اختيارات في الهجوم. في الدفاع نص الملعب بيغير ويشقلب في الهجوم ما عندوش خالص، فاعتقد محتاجها. يوسف غبريال، هل لو زيزو غير مكانه الجناح الشمال يكون افضل زي حسين الشحات؟ ما اعتقدش ان حسين الشحات بيلعب اطمل جوه على اليمين، فبيبقى على العدله بتاعته. لما بيروح في الناحيه الشمال زيزو ستايل لعب مختلف شويه، فبيروح بتبقى قافله شويه. محمد مجدي سالم بور نص ملعب منتخب مصر، مروان اكرم امام، مروان حمدي امام، مروان حمدي زيزو. رقم 1 مروان عطيه اساسي، بسم الله الرحمن الرحيم. رقم 2 امام عاشور اساسي. الخلاف في الرقم الثالث ده، ناصر ماهر ولا زيزو ولا اكرم ولا حمدي فتحي؟ ناصر ماهر وامام صعبه شويه، زيزو وامام اتمنى، بس تالي ممكن يفيق قلق دفاعي وحسام حسن يخاف، واكرم مستحيل، فتلاقي نفسك رايح لحمدي رغم ان انا مش متفق. حمدي رقم 8 في منتخب مصر ما قديش شيء، فاتمنى تنجح تركيبه زيزو امام وتنفع. ما نفعتش يبقى امام حمدي ورا مروان عطيه. محمد زملكاوي، انت ليه عايز رمضان بتفضلها بن شرقي؟ لا مشكله خالص بن شرقي بنفس مستواه، بن شرقي. مليك لوكا حط تشكيل الاهلي من اكتر احقيه في الجناح اليمين، انت ولا رضا؟ هو مفيش حد يقدر يقول ان انا الاكثر احقيه، بس هو رضا لازم ياخد فرصه اكتر شويه. محمد سمير، مين تفتكر مين يلعب على الثاني، كيليان مبابي ولا فينيسيوس جونيور؟ لا اعتقد جونيور شمال ثابت زي ما هو، ومبابي هيتوظف كمهاجم مع طريقه انشيلوتي العجيبه اللي فيها حاجات كل واحد بيتحرك في كل حته، فري وحريه كامله يعني. احمد فوزي، نص ملعب منتخب مصر ما يبقاش اكرم توفيق 6 يا راجل. اكرم توفيق 6 طبعا مروان عطيه لا غنى عنه، اكرم توفيق 6 كورته ضعيفه ولا يجيد الخروج بالكره بشكل، ما فيش مقارنه. مروان عطيه ثابت في مكانه لا يتغير يعني. وبقول امام عاشور 8 وناصر ماهر، وقدام صلاح تسجيل مصطفى. عمر مرموش موجود، ما بقاش هو مهاجم. عمر مرموش مش لما تشوف هو بيلعب كمهاجم بره في المانيا، فكره ايه دايما من بره وجاي متحرك، وده مش مهاجم. واحنا عندنا 2 جناحات تريزيجيه وصلاح بيشتغلوا من الطرف قوي، الاثنين من الاطراف يعني، فبالتالي فكره ان 2 اطراف ومهاجم طالع بره هتبقى منطقه الجزاء فاضيه يعني. ممكن اعدي لو اجنحه بيكمل جول قوي، لكن اجنحه بتلعب من على الطرف يبقى عاوز مهاجم زي مصطفى محمد كده درجه ان انا بلعب عليه يعني. كده خلصنا الاسئله. بعتذر لاي حد ما قلتش السؤال بتاعه، او في اسئله مكرره او اسئله ممكن ان شاء الله نجاوب عليها الحلقات الجايه. وفي الاخر يتبقى السؤال بالنسبه لك، في مباراه مصر امام بوركينا فاسو عندك مروان عطيه، اكرم توفيق، حمدي فتحي، كوكا،
ناصر ماهر، زيزو، امام عاشور. اختار 3 منهم يلعبوا في وسط الملعب. اعمل لايك للفيديو واشترك في القناه، وقبل اي حاجه خليها دايما في الشبكه.